بأقل من درهم واحد وصفتين فعالتين لعلاج الكحة والسعال، ألم الصدر، ضيق التنفس، نزلات البرد، طرد البلغم وتنظيف الرئة لجميع الأعمار. والأكثر من ذلك تنفع حتى لتقوية المناعة وترطيب الحلق. إذا كنت تعاني من مشكل الإنفلونزا، البرد وكذلك الحساسية والربو، ما عليك إلا بتجربة هاتين الوصفتين السحريتين، ونتمنى لكم فرجة ممتعة للجميع. أول مكون هنا كما تشاهدون معي، سأحتاج إلى فص صغير جدا من الثوم الذي يعمل على تقوية مناعة الجسم وكذلك علاج ضيق التنفس والتخلص من ارتفاع درجة حرارة الجسم نتيجة البكتيريا والفيروسات. بعد وضعه هنا سأقوم بإضافة مكونات أخرى، ومن بينها حبوب سحرية غنية لمن يعاني من مشكل فقر الدم، وهو الكمون البلدي. يجب أن يكون مطحون جديد، هذا أول شيء. وفي نفس الوقت يجب أن يكون كما أقول ديال النهار. نقوم بإضافته إلى المكونات قليل من زيت الزيتون، الأفضل يكون مطحون على اليد كما شاهدتم معي. نقوم بتحريك المكونات. هذه الوصفة تعمل كذلك على تنقية الصدر وتقوية المناعة، يعني لن تعانون أبدا من مشكل الكحة كل مرة أو السعال. بعد ذلك نقوم بوضع الخليط جانبا مع تغطيته. الوصفة الثانية سنحتاج فيها لترطيب الحلق أو التخلص من جفاف الحلق سكر صقيل أو ما يسمى بالسكر خشن. إذا لم يتوفر ننصحكم بوضع العسل الحر. أنا هنا اكتفيت بالسنيدة أو ما يسمى بالسكر الخشن، ولكن هو من الأفضل أن يكون سكر رطب. للترطيب نستعمل زيت الزيتون. دائما المكون السحري والذي هو الكمون البلدي، ملعقة صغيرة منه مع ملعقة كبيرة. نقوم